السلام عليكم وأهلا بيكم. تصليح التريكو بإبرة تقفيل التريكو. الإبرة دي متاخدة من مكنة تريكو موجودة في المصانع بتاعة التريكو الكبيرة. الإبرة بمنتهى السهولة، لو غرزة فلتة بتقدري تقفليها بالشكل اللي انتوا شايفينه بسهولة، ومفيهاش أي صعوبة، بنفس لون الخيط بتقفل القطعة بالشكل ده. بتقدري تصلحي قطعة التريكو بمنتهى السهولة، تقدري تصلحي بإبرة الكروشيه العادية حسب القطع أو الغرزة الفلتة اللي عندك. أتمنى الفيديو يعجبكم، ودمتم بألف صحة وخير.